قال الشاعر ماجد الشيبة: لولا النبي لما رأينا النورا، ولكان كل الناس قوما بورا، لكنما جيش الظلام بنوره ولا يجر ذيوله مدحورا، وبدت طلائع صبحه مزهوة بالنصر حين أزالت الديجورا. صلوا عليه فمن يصلي فذنبه يمحى ويمسي قلبه مسرورا. صلى عليك الله عدة خلقه ما غردت كل الطيور بكورا. كل الطيور بكورا.